مرحبا بكم. وجدت حورية بحر حقيقية، وما حدث كان يجب ملاحظته بدقة شديدة. ولكن قبل أن نبدأ الفيديو فضلا وليس أمرا، ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة وتفعيل جرس الإشعارات، فهذا يساعدنا كثيرا. خامسا، حير المخلوق الغريب الذي تشاهده الآن العلماء كثيرا في مختلف العالم، وذهلوا أمام هذا المخلوق الذي تسبب في تكهنات عديدة حتى يومنا هذا. عثر عليه منذ أكثر من 1200 عام، وكل هذا يدور حول قصة بدأت عندما التقطها أحد الصيادين وقام بإحضارها للملك نظرا لشكلها الغريب وكأنها من عالم آخر، وبعدها حدثت مفاجأة وكأنه عقاب. جف النهر وقال للملك: إذا لم تبني معبدا هنا ستجلب سوء حظ لشعبك وبقية المجتمع. الأمر الذي انتهى ببناء معبد كيوشي بمدينة فوجينوميا في اليابان، وبعد ذلك استطاع هذا المكان العظيم جلب مئات السياح من حول العالم. رابعا، التقط هذا المقطع في فلوريدا، تحديدا بجانب محطة الكهرباء المركزية في بيج باند، وظهر به حورية بحر تسبح بجانب الأسماك الأخرى. أكد العديد من الأشخاص سباحة الحوريات دائما بجانب هذه الحيوانات، لأنها تحب السباحة في المياه الدافئة مثل خروج البحر، لا سيما أنه يقال أن حوريات البحر تترك المياه نظيفة أينما ذهبوا. وبالطبع المقطع الذي تشاهده أمامك الآن سيجعلك تفكر طوال الليل. ثالثا، جميعنا شاهد فيلم حورية البحر ونعرف أريل. حسنا، هذا المقطع سيكون مرعبا، وتم تصويره في متحف الطبيعة في فيرمونت، وهي عبارة عن رسمة مخيفة لحورية البحر ولا يسمح للأطفال بمشاهدتها. هذه الحفرية معروضة في متحف بانات بكندا، والشيء الوحيد الذي نعرفه عنها فقط أنها تملك أسنانا قوية وحادة. بالطبع مخلوق غريب، ولكن يمكننا القول أنها مشابهة لرقم 5، ولذا كان هناك بعض التشابه، فهذا يؤكد قول الأشخاص أن هناك حوريات بحر في الحقيقة. ثانيا، ندعوكم لمشاهدة هذا المقطع المرعب بتركيز عالي، والذي يظهر تسجيل فيديو لحورية بحر حديثة، ربما في عام 2014 أو 2015 أو 2016. هذا يعني أننا أمام مقطع حقيقي، ولكنه بجودة سيئة مثل بقية المقاطع من هذا النوع، سواء كانت حورية بحر أو عفريتة. كما يقال: أوه، ما هذا الذي يسبح هناك؟ فكر في خيالك عزيزي المشاهد. أولا، التقط هذا المقطع في المحيط، والذي انتهى بصيد شيء لم تتخيله أبدا في حياتك، وزعزع تفكيرهم وأربكهم وأشعرهم بالخوف وعدم معرفة ماذا يوجد في شبكة الصيد وسط البحر. لكنهم شاهدوا مخلوقا يحاول الهرب بسرعة كبيرة، لأنه بالطبع لم يكن من هذا الكوكب، ولم يكن شيئا جميلا على الإطلاق. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة.